السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم يوسف من قناة زعيم تك. شرحنا النهاردة هيكون عن برنامج من أهم البرامج اللي المفروض تكون موجودة في جهاز الكمبيوتر بتاعك، لأن هو باختصار من غيره مش هتقدر تشغل الألعاب، ودايما هيظهر لحضرتك رسائل المزعجة واللي بتكون ناقصة. هقابلك مشاكل في الألعاب اللي هي من ضمن الألعاب ما بتفتحش، وأغلب برامج المونتاج والتصميم برضو مش هتفتح مع حضرتك بسبب إن البرامج اللي زي الفيجوال سي بلس بلس أو النت فريم ورك أو برنامج برضه دايركت إكس مش موجودين أو مش متحدثين. ميزة البرنامج ده إن هو بيجمع لك كل البرامج اللي الجهاز بتاع حضرتك بيحتاجها. هتلاقيني سايب لحضرتك تحت في الوصف أو الديسكريبشن الرابط ده. هتدوس حضرتك على الرابط هيوجهك للصفحة دي. هتبدأ حضرتك تتخطى الاختصار بتاع الروابط. هتدوس كونتينيو، هيبدأ يقول لك هتدوس I am not a robot، وبعدين تنتظر العداد، وبعدين تدوس على جيت لينك. اختصار سهل جدا يعني. هتبدأ تدوس على كلمة كليك هير تو داونلود. أنا طبعا محمل البرنامج قبل كده، عندي هنا على الديسكتوب. هينزل لك ملف باوربوينت، هتبدأ تفك الضغط اكسترا، وده هو البرنامج بتاعنا. هنبدأ نفتح عادي جدا، كليك يمين run as administrator. هيبدأ يجيب لحضرتك القائمة دي. هتبدأ تدوس على كلمة installation، تسيبه هو هيبدأ يسطب البرامج بشكل اوتوماتيك بدون أي تدخل منك. زي ما حضراتكم شايفين كده البرنامج خلص وقفل. تبدأ تعمل ريستارت للجهاز، وبإذن الرحمن يكون أغلب المشاكل بتاعة الأخطاء اللي زي الدل والإيرور بتاعة الألعاب والكراش بتاع الألعاب اتحلت أغلب المشاكل. وبس كده، دمتم سالمين وفي أمان الله.